مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف طناشي. لسه بدي اقضي عمري انا بالجرايد والمجلات والطوابع وغيري قاعد هيك مريش من بيع الصبارة. شو بك مقفعة معك من على بكرة الصبح؟ لكن انا لمهم بال5 وبال10 وهو نازل صف ال500 بأفق تانية. مينو ها؟ لك صبارايا يا عالم، صبارايا تربح 20 ورقة والجريدة 3 ورقات. لك شو بك شوفي؟ روق يا زلمة ما تقوم تنجلط. خليني جلط مو احسن ما تاكلني السماوية من جاكري. لك طيب مشان الله من مين متجاكي؟ من صاحبي بياع الصبارة. هذا اللي حكيت لي عنده بسطة بالساحة؟ ايه هذا ما غيره ابو عبده عكعك. ابو عبده كتكت؟ لك شو قلت؟ لك عكعك، ابو عبده عكعك، بدك هيك تسبقها فرد مرة. مدري ليش يا اخي ما عم تزبط. لحظة لحظة دقيقة رح تطلع. بعلو كتكت. والله تقلان لسانك منيح، كلهم من هاي الافلام الاجنبي عم تتفرج عليها طول ما انك قاعد، نسيت العربي. منين بده يطلع اسمه معه؟ انا اللي تقلان لساني ولا صاحبك اسمه مجعلك بده كوي على الناشف؟ قصدك تنظيف على الناشف، ما قلت لك نسيت العربي؟ يلعن الاجانب وساعتهم، شو اجانا منهم شو اجانا؟ رح تحكي لي هالرواية تبع صاحبك كتكت ولا امشي؟ لا لا طول بالك، رح بحكي لك ليش مشاكل. هلا نحن بقاله شهر نحن بقى؟ بقى براسك ان شاء الله، بالعربي قصدي. ايه ايه رمضان. وبرمضان شغلي بالبسطة، شو بيصير فيه؟ هلا اذا زبوناتي بيصطبحوا بنفس صباحك معناتها الشغل بشهي التوبة. انت عيني، الله وكيلك بيجيني كل زبون من الصبح لابس خلقته على المقلوب وقادح لك العقدة الشبراوية. فيك تقول راخي الاباجور. يا عيني عليك، بقى منين بدي بيع جرايد ومجلات؟ لا ولا انكر طوابع. لا في معاملات ولا هم يحزنون. ما حدا بيفيق قبل الساعة 10 على بكرة. سلامتك يعني. لك مو سلامتك، يعني لا تؤاخذني بهالكلمة، زبوناتي هيك يعني كلهم شرواك بالخير. الله يحفظك. إيه كلهم اندبورية مجنطين، مو مثل زبوناته كلهم اكابر مرتبين، هذا ابن فلان وهذا اخو علتان، وقيس على هالمقاييس. يعني ايه في شوية فرق. بعدين انا هون واقف بالشوب والعجقة، عم تتكحل عيوني بالمكاري والباصات، وهداك بيصفلك قدام بسطته، شو مشكك سيارات؟ تقول معرض يا زلمة، شي بنعرفه وشي ما بنعرفه. دخيلك انا مالي مراقب السيارات بالمرة. والحساسين، مالك مراقب الحساسين كمان؟ إيه علي ما علي، بيقعد على بسطة العقعق كل يوم صف بنات بيقولوا للقمر قوم لنقعد مطرحه. والله ماله قليل هالكتكة. لك ايه، وبيدلعوها بعبودي كمان، ولو تشوفها شلون بيتغملهم يا ابو الشوت، عليه ضحكة. على ما يبدو اسنانه متخانقين. اعوذ بالله، ولا واحد بيقرش الثاني، هن ثلاثة ما في غيرهم، وكل واحد بصوب الحمد لله. الله يحسن حمدك، بس ما عرفنا يعني شو سر هالقعدة عند هالزلمة لحتى عم يصير عليها هالاقبال. يعني هيك عم يصير عنده، لك في كلمة هيك ظابطة، تجمع اجتماعي. لا لا مو هي مو هي، بس يعني هيك مطرح ظريف للتعارف. للتعارف ولا للمنظرة والفشورة؟ لا يا زلمة شو عم تحكي انت؟ لك تجمع اجتماعي عم اقول لك، بعدين ايام فضيلة والناس عم تتجمع تتسحر مع بعضها. يعني عاملين ملتقى اجتماعي. ايوه هي هي ملتقى اجتماعي. بعدين اخي جلسة شو بدي اقول لك، قد ما تقول فيها ثواب اكثر. وشلون بقى؟ اخي لانه غير ثواب السحور، اللي عم بيدور على عروس بيروح لعند العقعق، واللي بدها تنخطب بتروح لعند العقعق، واللي بده يظبط حاله باللي بالي بالك كمان لعند الكتكت. لك شو هالحكي هذا؟ بالي بالك قال لك ثواب، عم نقول لك ثواب يا لطيف، هالشغلة شو فيها ثواب؟ قيمني من هالسلبات. هلا انت من شو متجاكر؟ من زبوناته ولا السيارات ولا الحساسين ولا ليكون المصاري؟ اعوذ بالله يا ابو الشوت، شو ما بتعرفني انت؟ لك انا كل الحكي مو بعيني، بس هو يفضحين وشو عم يفوت عليه ثواب، وانا ما بدي الا الثواب. تفاحة.